Dr. Dima, we entertain the privilege of having you with us in the second episode of Startup Minute. ونحن متأكدين that you are a role model in the eyes of the Lebanese youth in terms of human rights, sustainability. وأنا متأكدة كمان بعلاقتي الشخصية معك إنه أنت you had a major impact and a huge impact على hundreds of your students in an indirect to direct way. نحن اليوم ما حابين كتير نركز على الشق السياسي، حابين نورجي the other face of Dima Jamali, the mother, the mentor, the inspirer and the academician وأكيد an expert of sustainability. رح يكون عندنا 4 أنفاق بدنا نفوت فيهم، النفق الشخصي، النفق البرلماني شوي، نحكي policy dialogue قد ايه كان عندك impact، نفق sustainability and global compact network Lebanon، وأخيرا نفق ديما جمالي. بأي نفق بتحب نبلش؟ اللي بدك اياه آية، وميرسي على كلماتك الحلوة، وأنا بشرفني اليوم أكون معكم، وأنا اليوم هون لأدعم ستارت اب مينت لأنه عارفة إنه هيدا مجهود شبابي وأنا كتير يعني بحب شجع الشباب. So thank you على استقبالك. Thank you so much thank you كمان for your promise إنه أنت you will help support this initiative. ونحن as a youth و as startup minute بنقول إنه Lebanese parliament لازم يكون ال true blood و true DNA فيه أشخاص مثل أفضالك عندهم their main mandate and agenda is the youth empowerment and the human rights. هلا كونك President of Global Compact Network Lebanon، كيف قدرتي تعملي استراتيجيات جديدة تحطي أولويات بطريقة منظمة استراتيجية from a management perspective لحتى تلاقي التحديات والتشالنجز اللي عم بعيشها اليوم لبنان من بعد جائحة كورونا وكمان البيروت بلاست؟ عرفنا أنه كان عندكم مثل humanitarian response initiative، نقدر نعرف عنهم؟ ايه اكيد. انا يعني كثير فخوره بكثير اشياء عملتها بحياتي، بس يمكن اكثر شيء فخوره بالشغل اللي عم نشتغله مع اليو ان ومع الجلوبال كومباكت نتورك لبنان اللي هي الشبكه الوطنيه للميثاق العالمي للامم المتحده بلبنان. هذه شبكه انا كان لي الشرف انه اسستها بال 2015 واليوم هي بتضم 250 شركه من القطاع الخاص والان جي اويات. بنشتغل ايد بايد لمشاريع اقتصاديه ومشاريع انسانيه واجتماعيه، واكيد هالشبكه اللي حلو فيها انه قدرت تتاقلم مع المتطلبات يعني الظروف اللي عم يعيشها لبنان والمتطلبات الانيه، فحطينا كثير مشاريع عن جد بتساهم او بتساعد بمحل الوجع. يعني احد المشاريع، اول مشروع بلشنا فيه كان مشروع لتدريب ناس عندهم اعاقه، ذوي الاعاقه، ولقينا لهم فرص عمل بالقطاع الخاص. بما انه نحن شبكه بتجمع القطاع الخاص قدرنا نأمن لهم فرص عمل بالقطاع الخاص. ثاني مشروع عملناه لما بلشت ازمه الدولار هو مشروع لمساعده العائلات الاكثر فقرا مع وزاره الشؤون الاجتماعيه ومع الورد فود بروجرام. من خلالهم قدرنا نجمع 100 مليون ليره لبنانيه توزعوا على عائلات كثير فقيره بكل لبنان من خلال بطاقات غذائيه. فما اعطيناهم كاش دونيشنز، بس اعطينا اصدر الورد فود بروجرام بطاقات غذائيه توزعوا على هذه العائلات، وهذا كان شيء كثير اجى بوقته، خصوصا انا عم بسمع بطرابلس قد ايه في حاجه، وحتى يعني الامن الغذائي صار مهدد. ثالث مشروع بعد البيروت اكسبلوجن اكيد كلنا يعني عن جد تدمرنا نفسيا، عن جد تدمرنا نفسيا كل لبناني، وحسينا بالمسؤوليه وكشبكه كشبكه وطنيه بتشتغل مع القطاع الخاص حبينا نعمل شيء ل يعني المايكرو انتربرايزز، الشركات الصغيره والمتوسطه، لنساعدهم يرجعوا يوقفوا على اجريهم، لانه بنعرف انه الاقتصاد اللبناني اكثر شيء بيعتمد على هذه الشركات. هن يعني they contribute 90% of the GDP of Lebanon. So عملنا مشروع ل يعني حددنا 80 small and micro enterprise تاثروا بانفجار بيروت ب 4 أغسطس، وقدرنا نقدم لهم مساعدات عينيه ومساعدات ماليه لحتى يقدروا يوقفوا على اجريهم.
فهذا يعني بمختصر شو الشبكة الوطنية للميثاق العالمي للأمم المتحدة عم تشتغل، شو القطاع الخاص عم يشتغل. كثير فخورة بالقطاع الخاص لأنه عن جد عم يكون على مستوى التحديات، ومع أنه عارفين قد ايه القطاع الخاص اليوم هو بنفسه مارق بأزمة ومتضرر، خصوصا القطاع المصرفي والقطاع الخاص بشكل عام، ورغم ذلك بيضلوا يلاقوا يعني عندهم الإصرار أنه يقدروا يساعدوا ويقدروا يكونوا على مستوى التحديات. آخر فكرة بحب أذكرها هي اليوث كومبيتيشن. هذا مشروع حننطلق فيه بآخر جانيوري من خلال الشبكة الوطنية للميثاق العالمي للأمم المتحدة. رح نتوجه لكل شباب لبنان لأنه عم نشوف قد ايه عم يعانوا، قد ايه عم ييأسوا، قد ايه عم يفقدوا الأمل والثقة بنهوض لبنان من جديد. بدنا اياهم هن يقدموا أفكارهم، افكار يكون عندها يعني يقدروا ينشئوا شركات من خلالها ويكون عندها سوشيال وانفايرمنتال امباكت، ونحن رح يعني نمسك ايدهم ليقدروا يطبقوا هالافكار ويوقفوا على اجريهم. يعني منهم نكون عم نساعدهم ومنهم عم نساعد اكيد لبنان بهالمرحله الصعبه. نعم، كثير مهم طبعا التركيز على الشباب اللبناني. امبارح لفتتني كلمة قلتيها عن الدولار الطلابي والأزمة اللي مارقين فيها. هل هيدا الانيشيتيف جاي على خلفية كمان هيدي الأزمة؟ أنا أكيد عم يحترق قلبي أنا كأكاديمية اليوم، عم شوف قد ايه الدولار الطلابي مأثر على هالطلاب وعم يدمر لهم أحلامهم ومستقبلهم، لأنه عم نشوف الإديوكيشن يعني التعليم بلبنان والاكسس تو education عم يصير كثير elitist. يعني ما عاد الانسان الطالب مع انه يكون عنده طاقه انه يدرس وحابب يدرس ما عم يقدر يحصل لانه الوضع المادي والوضع الاقتصادي عم يلعب ضده. فاكيد يعني نحن عم نشوف كيف الجامعات عم تتعاطى مع هالازمه. انا توقعت انه الجامعات تتعاطى بطريقه مسؤوله أكثر، يكون عندها حس بالمسؤولية الاجتماعية، بس كمان الجامعات عم تفكر باستمراريتها أكثر ما عم تفكر برسالتها وبهالشباب. فنحن لا كجلوبال كومباكت بدنا يعني نوقف حد الشباب ونقدر يعني قد فينا نرد لهم ثقتهم ونساعدهم يحققوا أحلامهم. شيء كثير بيكبر القلب. بما انه الحديث عن الشباب وبما انك هلا دين اوف سكول اوف بزنس ان ذا يونيفرسيتي اوف شارجة، حابين نسالك انه انت اليوم how are you working on better preparing the students or the youth for the real workforce in the aftermath of COVID-19? Yani, here I'm going to answer you in English, and I think this is a very important question because what we know is that the students of today do not learn in the same way. They do not learn in the classical way. Yani they go to the classroom or PowerPoint to teacher. So classical teaching is becoming increasingly obsolete. And this is why all universities and academic institutions today, they have to adapt to the new environment. What we've realized is that students learn more outside the classroom. They learn more by going into industry, by going to the private sector, through experiential learning, through internships, through guest speakers and practitioners, and being in touch with the real world. And this is why at the University of Sharjah we're doing a number of things, building on a recent report by the World Economic Forum that was launched that identifies the top skills that students need in order to thrive in the future job market. And according to this report, there are 10 skills that every student is going to need in the future job market, including very important critical thinking and analytical thinking, حيكونوا مرئين معنا بالسلايد. problem solving ability, emotional intelligence, originality and creativity, leadership and influence, and very interesting one skill that we have all learned interestingly in Lebanon, the resilience and stress tolerance and flexibility. So
what we're trying to do is to expose these students to these skills by changing the way we're teaching, changing the way we run exams and assessment, and very importantly, building very close relationships with industry. So for example, we're building a skills enrichment track, informal track, whereby we invite guest speakers from industry, from Google, from Facebook, to come and speak to the students about one of each of these skills. And according to this report also, it is clear that the market for jobs is going to change significantly because of the technology and technological disruptions. The key skills for the future are going to revolve around technology. So more like data analysis, artificial intelligence, data mining. So also we need to nurture these skills that are related to technology. And all schools have to include within their curriculum and try to nurture these skills if they really want to prepare students better for the job market. Wow, amazing. We're really grateful for all the efforts that you're exerting in terms of youth empowerment. مثل ما كنا عم نحكي انه COVID-19 is reshaping the world of business. بس unfortunately كمان COVID-19 is like عم بزيد من الفيمينين vulnerability خصوصي in the world of business. اليوم in your capacity as an academician, a policy maker, and the president of Global Compact, the platform of the private sector, what is your message for the Lebanese private sector, and how you see that the private sector should interact with this phenomenon? And unfortunately, what you're saying, Ayah, is so true. Vulnerability of women has increased in the past decade in Lebanon, especially in the COVID crisis. Women are facing multiple vulnerabilities, including economic, social, environmental, health-related. Domestic violence has increased significantly. Unemployment during COVID, unemployment for all, but especially for women, unemployment has increased during the COVID crisis by 26% in Lebanon. Lebanon also is moving in the wrong direction. Now we're ranking 145 out of 153 according to the Global Gender Gap Index. And so we were 140, so we're at the back of the scale, and we're moving in the wrong direction. So we need to do much more to support women, to empower women, and the private sector definitely has a role to play. I think the private sector needs to create space for women to be included in decision making, especially at the top level. The private sector needs to honor contracts, support the employment and income of women. The private sector can provide flexible working arrangements to accommodate the roles of women as mothers and as caretakers. And very importantly, the private sector needs to provide opportunities, equal opportunities for women to really advance in their careers. CEOs from the private sector in our network in Global Compact has openly endorsed the women empowerment principles and SDG 5 on gender equality, and we're tracking what our private sector is doing vis-a-vis gender equality. We run a gender audit every year to see like where the private sector stands, where are the gaps, how we can better support women. But there is a lot to do because I think as you started, Lebanese women are really vulnerable at this stage. They need all the support from all the players in the Lebanese ecosystem. Yeah, thank you so much for all of your efforts pertaining to gender equality. And as you were mentioning, poverty rates among Lebanese women are hovering, and they're like reaching almost 29%, which is not an easy number. دكتور جمالي، مثل ما كنا عم نشوف قبل شوي your social media platforms، حبينا الانتراكشن وخصوصا الانتراكشن with the youth. بتحسي the Lebanese youth دايما ناطرين your initiative, your updates. بس كمان لفتنا شيء كتير مهم، انه دايما انت عم بتم تعيينك as a Lebanon focal point او as a Lebanese national representative بالانيشيتيفز والمنتديات العالميه اللي بتعنى بحقوق المراه، مثل الفامبارل مع the Canadian Embassy، مثل Parliamentarians for Peace مع الأوبن نورماندي Regional والأوبن Diplomacy Institute، وكمان مؤخرا مع ال OECD Women Economic Empowerment Forum in your capacity as a lawmaker and as an expert in policy dialogues. سؤال،
إنه out of 128 نائب ليش النائب ديما جمالي هن عم يختاروها؟ يعني هذا سؤال كتير حلو آية، وبشكرك إنك سألتيه وأنا فكرت فيه أكيد بيني وبين حالي، واللي اتضح لي إنه المجتمع الغربي بيقيم الإنسان بتجرد وبطريقة علمية، بيقيموا على كفاءته، على شغله، على إنجازاته، بيقيموا على قد ايه بيقدر يقدم ويكون قيمة مضافة، شو شاغل. بس أنا شاغلة بالبرايفت سيكتور، شاغلة مع اليو ان، شاغلة بالأكاديمية 20 سنة، فهذا كله كان محط تقدير من المجتمع الغربي. بينما بتلاقي بعدنا نحن بلبنان بنقيم بطريقة كتير سطحية، بنلتها بالقشور، بنلتها إنه هذا النايب شو لابس او هذا النايب شو كتب كلمه غلط على الانستغرام. فاكيد انا كثير فخوره انه اكون ممثله للبنان بكل هالمنتديات العالميه، واكيد لإلي خبره كثير حلوه ولإلهم عم يكون انه فيها قيمه مضافه. دكتور ديما، اكيد هيدا مش بس فخر لإلك، هذا فخر للبنان وفخر للشعب اللبناني انه من المينا ريجن انت عم بتكوني the only woman selected بهدول الانترناشونال بروجرامز اند كونفرنسز. وهذا كمان فخر لكل امرأة لبنانية انه صوتها مش بس عم بيكون بالمجالس النيابية المحلية، بل كمان عم بيكون لها ممثل وريبريزنتيف لحتى يحكي عن التشالنجز والأوبستكلز اللي بتواجهها المرأة اللبنانية كمان بالمجالس الدولية. Today when we go into social media, whether on Facebook, Twitter or even Instagram, we see women sending messages of empowerment and speaking about women empowering other women. We like little women نحنا we think انه there are إذا بدك people don't walk the talk. Like إذا you come and ask me, Ayah, what do you think about women empowerment? I may have another perspective. What is the perspective of Dr. Dima Jamali pertaining to the motto, women empower each other? That's a very interesting question, and thank you, Ayah, because it gives me the chance to reflect. And my experience is that, unfortunately, women do not support women in the workplace. And what I've seen is that those women who talk the most about women empowerment are those who practice the least women empowerment. So there is a lot of talk and rhetoric, there is very little action and application, and there is a lot of jealousy and a lot of competition amongst women. And this is something that not only I have seen through my own experience, I have talked to a lot of CEOs both locally and globally, and they tell you, businessmen, they tell you, we see like what we see, especially in top management, in middle management, that women undermine each other and they do not support each other. And really, we're not going to advance the cause of gender equality and women empowerment if we women do not start genuinely supporting other competent women. This has been really my motto. I believed in it, I practiced it, I was very genuine about it, although I'm really more like the exception rather than the rule, unfortunately. Yeah, unfortunately, they're driven by competitiveness and like jealousy. So, driven by the last question, what do you think are the core qualities that are needed for future female leaders, and what is your message for them? Yani, my message for future female leaders, one is to lead by example, not only to participate, but to actually lead, to believe in themselves, to have confidence, and to lead by example. Also to continue to be empathetic, yani to empathize with others, to feel with others, to listen to others, to have a participatory approach, an empowering approach. And very important, last but not least, is to rise above criticism. Everyone is going to be criticized. We shouldn't let it get to us and bring us down. We should always find in ourselves the passion and the energy and the belief and the faith that we can rise above. Exactly. We can't always give criticism legitimacy. And it's not always
constructive, sometimes it's destructive, و sometimes it comes from people ما عندهم real content إنه هن to criticize. While wrapping up هيدي الابيسود اللي كتير حلوة واللي كتير insightful واللي كتير fruitful، بدنا نشوف شو هي رسالة ديما جمالي للشعب اللبناني عامة وللشعب الطرابلسي خاصة. بعرف انه جزء كتير كبير بقلبك بالشمال ومش بس على الشمال. اكيد، والقلب على الشمال، وعن جد طرابلس يعني كثير بتعني لي وكثير بتعني لكل عائلتي، وكثير عنيت لوالدي، وانا الشيء هذا حملته امانه. رسالتي، بعرف انه اليوم لبنان عم يمر بظروف كثير صعبه، بس نحن مطلوب منا نحافظ على الامل وعلى ايماننا بوطننا، وكمان المفروض فينا بهالظروف نوقف حد بعض ونساعد بعض. كل انسان لو بيقدر يساعد شوي او كثير ما يتردد انه يساعد، لانه اليوم اكثر وقت مهم فيه التكافل الاجتماعي والتضامن ونوقف حد بعض. بعرف لبنان مرق بكثير تحديات وكثير نكبات وكثير حروب وكثير مآسي، بس لبنان رح يستمر. يعني رغم كل شيء عم نمر فيه لازم نآمن بوطننا ونآمن انه لبنان رح يستمر، ونعمل الماكسيموم لنساعده يرجع يوقف على اجريه، لانه هو نموذج فريد من التعدديه، من التنوع، من الديمقراطيه فريده، يقدر يرجع يوقف على اجريه بس بمحبه شعبه وتضامنهم مع بعض. اكيد لبنان رح ينهض. اليوم ديما جمالي الخبيرة بحقوق الإنسان والكاتبة وطبعا النائبة في وجه آخر لإلها، هي البشوشة اللي بتضحك لكل العالم، اللي كمان بس نشوفك بالطريق عم تحكي مع كل الناس، اللي انت عكستي وجه آخر للسياسيين بلبنان، انه السياسي مش لازم يكون شايف حاله، بيحكي مع كل العالم، بيحكي مع كل أفراد المجتمع. اليوم ديما اللي بتحب تساعد كل طالب لبناني، يعني نحن كنا عم نتواصل مع أحد الطلاب وعرفنا أنك زرتيه ببيته حتى بدك تعملي حلقة معه. ديما اللي بتسمع للناس، ديما اللي ممكن تعصب 5 دقايق بس بعد دقيقتين ما في شيء، يعني طيبة قلبها صارت معروفة بالمجالس المحلية، إن كان باليو ان، إن كان بالبرايفت سيكتور، أو حتى بالمجلس. ما علي خلينا نقولها انه بينقال عنك اطيب قلب بمجلس النواب اللبناني، وحتى في ناس بتقول مجلس النواب اللبناني ما بيلبق لديما، انت لازم تكوني ببلاد تانية بتقدر المرأة، بتقدر الصدق، بتقدر حتى العفوية. اليوم هيدا المزيج بين الجدية والحدية والطيبة، شو هو نقطة ضعفه؟ شو هو الحلقة الحساسة بالنسبة له؟ يعني أول شيء بشكرك آية، لأنه عن جد يمكن أنت بتعرفيني وشهادتك مجروحة، بس أكيد أنا في وجه آخر لديما، وهذا هو الوجه الحقيقي، هو الوجه اللي بعد إنسانة متواضعة جري على الأرض، محبة، كتير بحب العالم. يمكن نقطة ضعفي إنه كتير بوثق بالعالم يعني بسهولة، وهذا أكيد خلاني أتعلم كتير دروس بحياتي، وخلاني أقوى كمان. يعني من الدروس اللي تعلمتها خلاني أقوى. فبعتقد إنه الإنسان لازم يضله مثل ما هو ويحافظ على شخصيته، لو يعني وين ما راح بالحياة، كيف ما تقدم، أي منصب أخده، أهم شيء نضلنا محافظين على مبادئنا، أخلاقنا، على شخصيتنا، ما نتغير. وهذا الشيء كنت كتير حريصة أنا اني ضلني انا ديما مثل ما انا، واذا كنت بمجلس النواب، اذا كنت بالطريق، اذا كنت بالبيت، عندي هالشخصيه العفويه، الشخصيه المحبه، الشخصيه اللي يعني بندفع للعالم. ما بقدر اشوف مثلا انسان قدامي يعني اذا قادره اساعد ما بتردد. هذا ما بحب ابدا انه اخسره لليوم ولا بعد 100 سنه. يعني نحن بنتشكرك على صدقك، على عفويتك، ونحن يعني هيدا الصدق وهيدا العفوية مش بس بنشوفها، بنحس فيها، يعني كل مين بشوفك بحس فيها. وانت اليوم خلينا نقول انه انت خير مثيل على المثل اللي بيقول انه الانسان هو اللي بيصنع المراكز، مش المراكز اللي هي بتصنع الانسان. بدنا نتشكرك على هيدي الحلقة اللي انا بعتبرها very insightful, very fruitful، وحتى بتبين الوجه الاخر، الوجه اللي كتير قليل بيعرفوه.
Thank you so much وكلك ذوق وحتى ينعاد عليكي وعلى عائلتك ويخلي لك كمان هيدي الزهرتين اللي عملتيهم بالحياة عمر وليا. حبيبتي دكتور ديما بدنا نقول لك انه نحن كثير بنتشكرك و we're so grateful to have you with us اليوم be in favor بالحلقة الثانية. بعد ما عنا كتير فيوز، بعد ما عنا كتير followers، بس وجودك معنا ما هو إلا دليل إنه أنت you're driven by a very very authentic spirit اللي هي بس همها to empower the Lebanese youth. Thank you so much. هيدا إذا بدك وسام على صدرنا بنحطه وكلك ذوق، ونحن كتير كتير فخورين إنه تاني حلقة كانت معك، وبنتمنى لك كل الخير وكل النجاح وسنة كتير حلوة على كل الأصعدة، إن كان بالنيابة بشغلك الأكاديمي وأيضا بشغلك مع الأمم المتحدة. Thank you so much. حبيبتي آية، أنا it's my pleasure، وقد ما فيني يعني أوقف حدكم أنا اليوم هون لأنه I believe in youth empowerment، لأنه هيدي انتو your group of youth ونجربوا تقلعوا، وقد ما فينا ندفشكم لقدام أكيد هيدا واجبنا ومينيموم اللي فينا نعمله. وميرسي على كل حكيك الحلو، ميرسي على استضافتي، كان إلي الشرف كون معكم. ميرسي. Thank you so much.